انت عارف انك تقدر تصنع قطعه رخام بنفسك؟ يعني بص، تعال انا هوريك ازاي تصنع الرخام بنفسك بتقنيه سحريه تحول لك البودره والميه لرخام. بص معايا، اولا هنجيب قالب سيليكون ننضفه كويس بالوايبس. بعد كده نجيب اي حاجه بلاستيك فاضيه، شويه ميه. بعد كده نحط بودره الكونكريت. بعد ما تظبط نسبه الكونكريت والميه تبدا تقلب كويس جدا كده، احنا جهزنا العجينه بتاعتنا على الصب، بقت جاهزه زي ما احنا شايفين. بس هنعمل تريكه بسيطه جدا هتطلع لنا قطعه انيقه قادره ان هي تنافس احلى واغلى التحف اللي بنشوفها في السوق. هنجيب لون اكريليك، انا اجيب اسود وهحط منه كميه بسيطه جدا بنفس الطريقه اللي انا حطيتها ديت. هجيب لون رمادي برضو واحط منه كميه بسيطه جدا، خطوط رفيعه قوي، وهبدا اصب بالطول رايح جاي، واعمل الحركه ديت عشان اتاكد ان مفيش فقاعات هواء. بس كده، خطوات فنيه بسيطه قدرنا ان احنا نطلع تحفه فنيه. وطبعا كلنا عارفين مش اي حد يقدر يطلع حاجه حلوه من اول مره، بس انت محتاج تختصر على نفسك الطريق. عملت لك كورس هتلاقي فيه كل اللي انت محتاجه عشان تطلع القطعه ديت واكتر كمان، لان انت هتقدر تاخد الكورس ده ومعاه كورسين تاني من اختيارك، يعني اي 3 كورسات تقدر تدمجهم مع بعض وتطلع بيهم افكار حلوه. اسالنا تحت عن التفاصيل، لان انا عامل لك عرض خاص جدا يخلص قبل رمضان انت محتاج تلحقه.